Recette كسكسي ديري اكسبريس بالعصبان. في طنجرة نصبوا 300 مليلتر ماء ونزيدوا عليهم كيس كبير زيت زيتونة، نزيدوا بصلتين وعليهم 3 مغارف tomate concentrée، ونفوحوا بمغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة فلفل أكحل، ومغرفة صغيرة فلفل أحمر، وعليهم مغرفة فلفل مهروش. نزيدوا 200 جرام حمص منفخ ونخليوهم يطيبوا لمدة 10 دقائق. من بعد نحطوا كعبة العصبان نتاعنا ونخليوهم يطيبوا لمدة ساعة. بعد ما تحضر الصوص نجمو نخبيوها في ال réfrigérateur ونستعملوها en mode batch cooking. احنا استنينا الصوص نتاعنا تحضر، من بعد نكيلو دوزة كسكسي ديري اكسبريس ونسقيوها بدوزة ونص صوص تغلي. نحركو الكسكسي نتاعنا باش الحبات يتفرقوا على بعضهم، ومن بعد نغطيوه ونخليوه يرتاح 4 دقائق. كسكسي ديري اكسبريس بنين ويحضر في 4 دقائق محسوبين. صحة وبالشفا ليكم.